احنا دائما وابدا نهضروا نقولوا جيش وشعب خوا خوا، امشوا معنا خوا تاع صح. احنا خاطر ماش اولادنا، خاوتنا، فاميلتنا كاع في الجيش، ديروا مليح في بالكم هذه. زيد حاجه، ماشي حنايا الشعب شبعنا سبان، يجينا سلال يطيحنا، يجينا ويحيى يقولنا كلاب تبعوا الخوت، تبع ما بالي تبع كلبك، جوا كلبك يتبع. علاش ولا دارونا مسخيره؟ احنا رجال. السلام عليكم خوتي، الجزائر فيها رجال، فيها رجال تاع الصح. بغينا يرحلوا كاع، عندنا رجال اللي يشدوا الجزائر، عندنا رجال كي الجبال ما شاء الله، ما بغيناهمش يرحلوا علينا. كي بن صالح كي الحكومة نتاعو يرحلوا كاع. الجيش والشعب خاوه خاوه، مازال رانا خاوه خاوه. يا القايد، الشعب كاع فوضك، قال لك نحي علينا هذه العصابه، رانا بغينا نحيو هذه العصابة يا القايد، مازال رانا شادين نقولوا لك نحي علينا العصابه. الجيش والشعب خاوه خاوه، الجزائر مازال فيها رجال. الله اكبر، تحيا الجزائر.